هذا اللي بقوله انك شيف كثير شاطر. هاي متى بدك تطبخ لنا؟ العادي المفروض جاوبك انا any time او وقت اللي بدكم، بس لمين بدي اطبخ؟ لعباس، لرولا، نعيم، انجو، نميم. تطبخ لنا هالبقر. وبرجع بتفائل بالخير. بس شافتني السكرتير قالت لي دعوتونا. مش فاضي لك المدير. لو لم يكن ممثلا لكان طباخ. نفسه طيب على الاكل حجاب. انت قايل عنا البقر وانا بقول عنك منيح. اقرف اكل ممكن تاكله من تحت ايدي، العمى بقلبك عمي ولعادي. مين سرق العمود؟ هو العمود هيدا مضيعينه؟ هي شو هي مسابقة عليها شيء جوائز او شيء يعني؟ ما بعرف. يا فتاح يا رزاق. انطوني على بكرة الصبح اي عمود لحطك على هونيك عمود. فتح روج ربك على بكرة الصبح. عمود شو؟ مين سرق شو؟ عمود؟ انا بعدني واصله ما بعرف. Which عمود انت you're talking about? I don't know حبيبي. I know عمود only one in super night club. Bye حبيبي, love you. انا عمودي معي، ما حدا سرقني. بصراحة لأنه الدنيا أذواق، وإنه الدنيا أذواق. شاكك بحدا هيك، مش حقول مين هو، بس شعراته حمر، دقنه حمرا، يلبس عوينات أزرق، وأول حرف من اسمه أنتوني. رايك عمد عينك والنظر ولا عمود. وينه العمود؟ بدنا نلاقي العمود. عباس عم ينكر، انت بالعكس. شيل ايدك عني. مين اخذ العمود؟ اي عمود؟ بعده عم ينكر. 1 2 3 بس هاي هي. وظفك؟ والله يا ريت ما وظفني. اكشن.